اهلا بكم ابنائنا وبناتنا طلاب الثانويه العامه في حلقه جديده لماده البيولوجي. احنا الحقيقه النهارده برضو هنعمل ريفيجن كبير شويه على تقريبا كل الحاجات اللي احنا درسناها. كل سؤال برضو هيعدي على حضرتك تعرفه او حضرتك طبعا تعرفه خلاص اوكي. السؤال اللي احنا ما نعرفوش هنكتبه ونعمل ستريس على النقطه ليه السؤال ده ما عرفناهوش. العادي ان الام سي كيو كويستشنز او الاسئله اللي اختيارات اللي فيها اختيار يعني من متعدد ده حضرتك المفروض العادي ان انا استبعد الاجابات، مش العادي ان انا الاقي الاجابه اجاوبها. الحقيقه ما بيبقاش سؤال كويس ان انا عارف الاجابه، لا، ما هو المفروض الام سي كيو ما يبقاش كده، يبقى ان انا استبعد كل الاجابات اللي مش ممكن تبقى صح وافضل كده واحده واحده لغايه ما اوصل للاجابه اللي لازم تبقى صح. الام سي كيو كويشنز ديت المفروض ان حضرتك يعني معظمها تبقى ما عدتش على حضرتك قبل كده، وده العادي بتاعه، لان السؤال لما يبقى يعني سؤال مقصود بيه اقيس بيه حاجه معينه يبقى احنا مش مفروض نبقى حافظينه، والا يبقى ريكول، يعني حتى لو هو تريكه وانت شفته قبل كده ما بقاش تريكه بقى، خلاص ريكول عادي يعني. طيب نبدا مع بعضنا اول سؤال كده مع بعضنا. السؤال الاولاني بيقول لي choose the correct answer. A person is infected by coronavirus and its symptoms lasted for a long time due to the dots. choice اللي عندنا absence of histocompatibility protein ولا absence of memory cells ولا failure of cellular immunity ولا absence of immune receptors. طبعا العادي ان انت برضو هتبقى تستبعد الاجابات. absence of MHC طبعا اللي هيخليه absence ده لازم يبقى موجود، وده مش ده symptoms lasted هنا for a long time، يعني خدت وقت كتير. وقت كتير يعني ايه؟ يعني ده primary immune response. برايمري اميون ريسبونس ده بيختلف عن السكندري اميون ريسبونس في حاجه واحده بس اللي هي الميموري سيلز. يبقى هنا absence of memory cells دي الاجابه بتاعتنا. اوكي، يبقى نمبر بي الاجابه absence of memory cells. السؤال اللي بعد كده بيقول لي cells of immune system وتعدى علينا قبل كده have different kinds of structures on their surface. Three of the structures types that exist are the following. يعني ايه؟ بيقول لحضرتك ان الاميون سيستم او السيلز بتاعت الاميون سيستم عندها ستراكشرز موجوده على السيل سيرفيس. فالستراكشرز دي مديني 3 اكزامبلز اهم. في الاول بيقول لي ايه؟ the cells own antigen called self antigen، يبقى كل سيل من دول عندها self antigen. وبعد كده receptors that enables the cell to identify its own antigen on any other cells. يبقى معنى كده ان هنا الريسبتورز عندها كمان ريسبتورز يقدر يحدد الانتيجين بتاعها اللي موجود على سيلز تاني، يعني لازم يبقى فيت على الانتيجين ده. وبعد كده ريسبتورز that identify the foreign antigen on the foreign cells، ده مش تبع السيل دي. طيب هنا بيقول لك examine the following cells and the various structures on the surface. فبيقول لك هنا from the information provided you are able to conclude that. من المعلومات اللي احنا قلنا عليها ان كل سيل عندها سيلف انتيجين وعندها ريسبتورز للسيلف انتيجين وعندها ريسبتور مش بتاعها بتعرف بيه الانتيجينز بتاع سيلز تاني. فبيقول لك the structure الشكل اللي قدام حضرتك ده is self antigen for cell W دي، ولا الستراكشر ده is a self antigen for cell X، ولا الستراكشر ده is a self antigen for cell Y، ولا الستراكشر ده self antigen for the cell Z. طبعا المفروض ان انا هاخد بالي من كل واحده. مثلا سي ان السيل W ده الانتيجين بتاعها، ده السيلف انتيجين، وبعدين ده الريسبتورز اللي هعمل ايدنتيفاي الاون انتيجين بتاعها، يعني فيت على الانتيجين بتاعها، وبعدين عندي ريسبتورز ايدنتيفاي الفورين انتيجين فور فورين سيلز، يبقى ده. طب ونيجي هنا برضو ادي السيلف انتيجين، وبعدين ده الريسبتورز بتاع الانتيجين بتاعها، وده انتيجين حاجه تانية. هنا نفس الكلام، ادي السيلف انتيجين وادي الريسبتورز اوف ذا سيل انتيجين، وده الثيرد ريسبتور اوف ذا اذر سيلز. هنا نفس الكلام، ادي سيلف انتيجين ودي ده الريسبتورز اللي فيت اون دي سيلف انتيجين وده الفورين. يبقى معنى كده ان من الشرح ده كله حضرتك على طول المفروض ان انت وصلت للاجابه ان الاستراكشر ده هو السيلف انتيجين بتاع الواي سيل. اهو ده السيلف انتيجين. لكن طبعا لما يقول لي ان ده السيلف انتيجين بتاع الاكس، لا مش ده السيلف انتيجين بتاع الاكس، السيلف انتيجين بتاع الاكس اهو
طب هنا يقول لي مثلا ان السيلف انتيجين بتاع الدبليو ده السيلف انتيجين بتاع الدبليو مش ده. اوكي، يبقى كده الاجابه مظبوطه. نشوف السؤال اللي بعده. بيقول لك the reasons for losing weight in diabetes or diabetics is that the glucose is converted to glycogen, ولا the blood has increased water potential, ولا the kidney reabsorbs the high level of glucose, ولا the cells respire using protein and fats instead of glucose. افتكر لما الناس اللي بيجي لها الديابيتس وزنها الويت بتاعها بيقل عشان ايه؟ طبعا الإجابة برضو لو فضلت استبعد كده هلاقي الإجابة the cells respire using protein and fats instead of glucose، لأن الجلوكوز ما وصلش اوريدي للسيلز، موجود في البلاد فيسلز لكن ما وصلش للسيلز، فالسيلز هتجيب بروتين منين؟ هتجيب انرجي منين؟ هتعتمد على البروتين وتعتمد على الفاتس instead of glucose. فده الريزن for losing weight in diabetics. طيب شوف السؤال اللي بعده. What is the best long-term energy source for the muscle contraction? ATP, starch, glycogen, كيراتين، فوسفات. طبعا الإجابة سهلة أوي إن هو يبقى جلايكوجين على طول، لأن كمان بقول لك long-term energy. السؤال اللي بعد كده بيقول لك when skeletal muscles contract an arrangement of the alternating light and dark bands transferring each skeletal muscle cell changes. Which of the following statements is not correct؟ واخد بالي كويس قوي من السؤال اللي فيه not والسؤال اللي فيه except وهكذا. طيب هنا بيقول لك the dark A band will remain in a constant length، ولا the space occupied by the H zone will not change، ولا the light I band will shorten، ولا the Z line come closer together. خلي بالك في 3 من دول بيحصلوا لما يحصل contraction ما عدا واحدة. مين الواحدة دي؟ على طول برافو عليك. the space occupies the H zone will not change. ليه؟ لأن ال H zone لازم تبقى change، تبقى decrease، واحنا بنقول not correct. اوكي؟ السؤال اللي بعد كده. The pubic symphysis joint is considered as a dots joint. synovial, cartilaginous, fibrous, wide. بص كده على الجوينت اللي قدام حضرتك ده، الجوينت ده اقدر اعتبره synovial ولا cartilaginous ولا fibrous ولا wide؟ طبعا طبعا الإجابة بسيطة إن هو cartilaginous joint. اوكي، طبعا افتكروا الأكشن بتاع الريلاكسين هرمون اللي بيشتغل على البيوبيك سامفيسيس at the end of the pregnancy. السؤال اللي بعده بيقول لي the sacral vertebra are from dots، 2 dots من 24 ل 28 ولا 25 to 29 ولا 25 to 30 ولا from 30 to 33. لازم طبعا اعرف ان في سيرفيكال اول وبعدين ثوراسيك وبعدين لمبر وبعدين الساكرال، واخد بالي كده ان السيرفيكال دي كانت كام؟ كانت 7 والثوراسيك 12 واللمبر 5. يبقى هبدأ من بعد كده الساكرال فيرتبرا from 25 الحتة الصغيرة دي اهي from 25 to 29. يبقى فاضل لي الفور الاخرانيين علشان يبقوا 31 بتوع الكوكسيجيال فيرتبرا. السؤال اللي بعده بيقول لي study the numbers from 1 to 4 in the table below which represent the ratio of the nitrogen spaces in the DNA part. التيبل اللي عندك بيقول لك نمبر 1 بيقول لك G to A، ونمبر 2 G to C، ونمبر 3 G plus A to C plus T، ونمبر 4 بيقول لي G plus C to T plus A. وبعدين بيقول لحضرتك which number always give the equal ratios. مين بقى في دول بيدي الايكوال ريشيوز؟ 1 and 3، 2 and 3، 2 and 4، 3 and 4. طبعا انا لو قلت A equal G طبعا ال A مش equal G، لان ال A مش paired with G، ال A paired with T وال G paired with C، يبقى دي مش always. يعني ممكن لو الواحده فيهم 25% لكن احنا بنقول ايه؟ always give the equal ratios. طب G equal C هي G equal C دايما. طب ال G plus A equal C plus T ما هو ال G equal C وال A equal T يبقى دول equal each other. طب ال G plus C equal T plus A لا ده مش always طبعا، وبالتالي الإجابة تبقى 2 and 3 دول الرايت انسر. السؤال اللي بعده بيقول لك study the diagram below which indicate the fertilization and early embryonic stages in the human beings.
بعدين بيقول لحضرتك the correct choice about the cell division in the stage A and B is dots. افتكر كده ادي A او 1 اهي وادي 2، وبيقول لحضرتك الديفيجن اللي موجود هنا عند 1 ده بيبقى ايه وعند 2 بيبقى ايه. افتكر ان هنا اوفري وادي السكندري اوسايت اللي هتعدي تمشي هنا، وبعدين مش هشرح تاني كده وصلنا الاجابه. يبقى هنا ايه نمبر 1 تبقى مايوزس ولا ميتوزس، ونمبر 2 تبقى ميتوزس ولا مايوزس. طبعا الاجابه نمبر ايه اللي هي 1، الاجابه ايه 1 ميتوزس. تقول لي ده ميتوزس، ما ده الامبريو او الزيجوت اللي عمل ديفيجن عشان يعمل توبلاستومير، وده ميتوزس ديفيجن. طب هنا مايوزس ليه؟ لان المايوزس 2 في الاوجينسيس takes place during the penetration of the sperm through the ovum. يبقى هنا ده المايوزس 2 اللي هيحصل. يبقى معنى كده ان 1 ميتوزس و2 هنا هيبقى مايوزس. السؤال اللي بعد كده بيقول لي choose the correct answer. The outer bone of shank is heel, tibia, fibula, ulna. افتكروا الشانك عندها outer وinner، وافتكر ان الاوتر دي السمولر والانر البيجر. يبقى على طول هتقول لي انها الاوتر بون السمولر الصغيره دي اللي هي الفيبيولا اللي ناحيه بره اللي ناحيه الصباع الصغير دي. لكن طبعا التيبيا البيج بون او البيج انر بون اوف شانك ديت الكبيره اللي ناحيه الايه التو او البيج تو. الكويشن اللي بعده بيقول لحضرتك physiological support implant is represented by dots. Thickness of plant cell to prevent the water loss in plants, ولا turgidity of plant cell، ولا turgidity of vessel filled with nutrients، ولا deposition of cellulose on the cell wall. افتكر ان الكلام على الفسيولوجيكال سبورت يعني ووتر يعني اوسموتيك بريشر يعني turgidity of the plant cell، يبقى على طول دي الاجابه. وما ينفعش اتكلم عن السيكنس بتاع السيل وول ولا الزايلم فيسلز الفيسلز اللي filled with nutrients ولا الديبوزيشن اوف سيلولوز. ده طبعا الديبوزيشن اوف سيلولوز ده structural support. السؤال اللي بعده which one of the following is not a component of semen. افتكر not دي كويس قوي مهمة قوي. بيقول لك مين في دول مش واحدة من الكومبوننتس of semen. seminal fluid, epididymal fluid, prostatic fluid, pulpourethral fluid. خلينا نعرف ان البالبوريثرال فلويد اللي هو fluid that's secreted by the Cooper's glands. يبقى حضرتك كده تعرف الإجابة تبقى ايه. على طول epididymal fluid. ليه؟ ما هو في seminal vesicles بتعمل secretion of nutritive substance containing fructose to feed the sperms. Prostate glands secrete nutritive substance and alkaline substance to neutralize the acidity of the urethra. والكوبرز جلاندز تقريبا نفس الكلام بتاع prostate gland. وبالتالي epididymal fluid ما قلناش ان الابيديدمس بيعمل secretion of fluid. السؤال اللي بعده بيقول لك islets Langerhans islets secretes the hormone dots. islets of Langerhans بيعمل secretion الانسولين، adrenaline، cortisone the parathormone hormones. مين في دول بتطلع من الايلتس اوف لانجرهانس؟ ده سؤال عبيط جدا او سهل جدا. الانسولين طبعا secreted from the beta cells which is the cells of islets of Langerhans. السؤال اللي بعده بيقول لك creatinism is the result of deficiency of dots hormones before puberty. thyroxine, growth, cortisone, parathormone. طبعا الكريتينيزم ده deficiency of thyroxine in childhood طبعا، ودي إجابة سؤال بسيط. السؤال اللي بعده بيقول the continuous deficiency of thyroxine hormone in adult causes dots. خلي بالك deficiency thyroxine adult، يبقى على طول هتقول لي ميكس أوديما لأن ده الديزيز caused due to the deficiency of or the hypothyroidism in adults. السؤال اللي بعده بيقول the hormones that keep the balance of the sodium and potassium ions constant in the body are secreted from the dots. الهرمون اللي يكيب الصوديوم والبوتاسيوم ده مينرال وكورتيكويد. خلي بالك يعني بنكرياس ولا ثيرويد ولا باراثيرويد ولا كورتكس اوف ادرينال جلاند. طبعا الاجابه كورتكس اوف ادرينال جلاند. وطبعا الموست فيمس مينرال كورتيكويد از الدوستيرون، وطبعا بيشتغل على التيوبيولز بيعمل increase reabsorption of sodium ions and excretion of potassium ions. السؤال اللي قدام حضراتكم دلوقتي بيقول لك each human ovary produce an ovum each dots days 28
30 14 55. طبعا الإجابة بديهية لأن ال two ovaries are alternated with each other. They produced an ovum each 28 days. يبقى كل ovary كل قد إيه؟ كل 56 days عشان الالترنيشن اللي حضرتك عارفه. السؤال اللي بعده all the following cells are haploid except the dot cells. Spermatids, spermatogonia, secondary spermatocyte, polar body. خلي بالك السؤال فيه except. except يعني ايه؟ يعني كل دول هابلويد بس انت جيب لي الواحده الديبلويد اللي موجوده فيهم. طبعا البولار بادي والسكندري اوسايت والسبرماتيدز كل دول هابلويد، يبقى على طول الديبلويد السبرماتوجونيا. طبعا الخط ده مش مظبوط، سبرماتوجونيا هي دي اللي هي الاجابه نمبر بي. السؤال اللي بعده بيقول the flower of dots is terminal solitary. الفلاور اللي terminal solitary، خلي بالك terminal يعني formed at the terminal bud، وsolitary يعني single flower. وحضرتك عارف التيرمينال solitary تبقى مين، وساعات نقول عليها apical لو انت مذاكرها apical solitary. onion، bean، tulip، leek. طبعا هتقول لي التيوليب الشهيرة جدا اللي بتطلع فوق الجرونج تيب اوف ذا ستيم، عشان كده the growth of the stem stop and the smaller flower formed at the lower level of the first one. السؤال اللي قدامي بيقول لي hyaluronic enzymes work in dots: seminal vesicles، corpus body او corpus luteum، fallopian tube، testes. الهيالورونيك انسان بيشتغل فين؟ مش بيطلع منين؟ بيطلع منين كلنا عارفين اكروسوم ان هيد اوف ذا سبيرم، لكن بيشتغل فين؟ في seminal vesicles ولا corpus body ولا fallopian tube ولا testes؟ كل الناس عارفه طبعا at the first third part of fallopian tube. هنا الهيالورونيك enzyme to dissolve the hyaluronic acid to remove the coat around the ovum to facilitate its penetration. والكلام ده كلام سهل كلنا عارفين. السؤال اللي بعد كده the size of the vertebra number 19 is dots the size of the vertebra number 20. 19 بالنسبة ل 20، خلي بالك ال 19 دي اللي قبل ال 20، وانت طبعا هتحسب ال 19 فين وال 20 تبقى ايه. هنا in the human vertebral column slightly smaller than ولا slightly larger than ولا equal ولا much smaller than. طبعا 19 ودي بعدها 20، وخلي بالك ال 19 دي thoracic وال 20 دي بداية اللمبر. الفرق هنا مش كبير قوي، دول ورا بعضهم، وبالتالي هتلاقيها slightly smaller than the vertebra number 20. السؤال اللي بعد كده one turn of DNA containing 10 thymine nucleotides then the number of guanine equal dots 40 90 10 0. طبعا هو مديني الثايمين يبقى 10 ثايمين وبيسأل على الجوانين. طبعا الجوانين هنا 0. ليه؟ عشان لو 10 تي يبقى 10 التانية ايه وهي خلصت كده التورن، مفيش حاجة مفيش جي بقى. السؤال اللي بعده بيقول لك the genetic material containing dots sulfur phosphorus protein ribose sugar. طبعا انت عارف ان السلفر ان الجينيتيك ماتيريال دي containing phosphorus، عشان كده هيرشي and تشيس use radioactive phosphorus to label the virus to indicate that the DNA is the genetic material. السؤال اللي بعده بيقول which one of the following is a method of birth control available for to men only: coils، pills، tide vas difference وساعات نقول عليه فازلكتومي، وكاندومز. تفتكر حضرتك مين دول act as a method of birth control يعني contraceptive method available to men؟ طبعا الإجابة tide vas difference. ما تقوليش كاندم لأن في كاندم في ميل في معروف يعني. السؤال اللي بعد which one of the following is not a component of semen: seminal fluid، epididymal fluid، prostate fluid، pulporesceral fluid. مش هشرحه لان احنا قلناه من شويه، يبقى على طول epididymal fluid دي الرايت انسر. السؤال ده بيقول لي the surgical removal of seminal vesicles would likely dots. ركز كويس في السؤال ده. احنا عملنا surgical removal of the seminal vesicles would likely to causes sterility because
sperm would not be produced, ولا cause sterility because sperm will not be able to exit the body, ولا greatly reduce the volume of semen, ولا causes tests to migrate back into the abdominal cavity. افتكر بقى احنا شلنا السيمينال فيسكلز. من حيث المبدأ لو شلنا السيمينال فيسكلز ده leads to sterility؟ لا مش leads to sterility الحقيقة. ليه؟ لأن الستيريليتي ده absence of sperms. يبقى السبرمس is not formed in the seminal vesicles. لكن seminal vesicles دي secrete ايه؟ secrete nutritive substance containing fructose that تفيد the sperms. يبقى معنى كده ان انا لو شلت seminal vesicles الاجابة هتبقى greatly reduce the volume of semen. السؤال اللي بعده. السؤال اللي قدامنا بيقول لي give scientific term. The structure links the fetus with the uterus. مين الستراكشر اللي بيوصل الفيتس باليوتريس؟ اسمه umbilical cord. يبقى الامبليكال كورد ده اللي بيتوصل بين الامبلاس اوف ذا فيتس اند ذا بلاسينتا اوف ذا ماذر، ده اللي بنقول عليه the umbilical cord. The distance between two successive Z-line in the light band of myofibril. ده سؤال سهل على طول، اسمها ساركومير. يبقى الساركومير دي the distance between two successive Z-line. ادي Z-line اهو وادي Z-line اهو، الديستانس المسافة دي هي اللي بنقول عليها ساركومير. Protein released by virus infected cells help for the protection of the neighboring healthy cells. معروف البروتين ده ومشهور، ده بيحمي السيلز against the infection of virus و reduce the viral ability to duplicate its genetic material. يبقى على طول ده اسمه انترفيرون. يبقى الانترفيرون ده البروتين اللي بيعمل بيطلع من الفيرال انفكتد سيلز عشان يعمل protect the neighboring cells against the infection with the virus. السؤال اللي بعد كده بيقول لي a group of flowers on the floral axis in different aggregation. وادي الرسمه بتاعتها قدامك اهي، دي اسمها ايه؟ ما تقوليش دي فلاور، لا دي مش فلاور، دي اسمها inflorescence. يبقى الانفلورسنس دي a group of flowers on different aggregation on the floral axis. The transmitters of plasmodium among human beings. مين اللي بينقل البلازموديوم للهيومن بينجز؟ تقول لي انوفلس موسكيتو. اقول لك ركز شويه، تقول لي فيميل انوفلس موسكيتو، برضو مش قوي، يبقى على طول لازم تقول لي ذا انفكتد فيميل انوفلس موسكيتو. يبقى لازم تبقى انفكتد علشان هي اللي تنقل البلازموديوم دي ده among the human beings. السؤال اللي بعد كده بيقول لك a part of DNA strand show alternation between phosphate and sugar. phosphate group and sugar. يبقى الالترنيشن اللي بين تو الشوجر والفوسفات جروب ده بنسميه sugar phosphate backbone. السؤال اللي بعد كده بيقول لك the infective stage of the female anomalous mosquito with the plasmodium malaria. في infective stage of human being وفي infective stage of RBCs وفي infective stage of female anomalous mosquito. مين بقى اللي بيعمل infection الفيميل انوفلس موسكيتو؟ تقول لي على طول gametocytes. Gametocytes the inactive gametes in the human blood. Inactive means there is no fertilization takes place between male and female gametes, but they become active gametes in the cavity of the female anopheles mosquito or in the cavity of the stomach female anopheles mosquito, so fertilization takes place. Aggregation of immune cells spread to the mucous membrane lining the small intestine. طبعا سؤال سهل، كل الناس عارفه الباير باتشز. طبعا باير باتشز دي aggregation of immune cells spread to the mucosal membrane lining the small intestine. السؤال اللي بعد كده بيقول لي a bone in which the head of the femur is lodged. مين البون بقى اللي الهيد بتاع الفيمر lodged inside it؟ اسمها pelvic bone. وخلي بالك السؤال ما بدأش بأكافيتي عشان تقول لي acetabular cavity، بدأ بأبون، يبقى دي اسمها pelvic bone لأن البونز diffused with each other to form bone. الإليوم والإسكيوم اللي بيعملوا الاستيبولم كافيتي.
السؤال اللي قدام حضرتك بيقول لك study the diagram below which illustrate a certain biological technique. فبيقول لحضرتك في الايه، بص كده على السؤال ده، جايب لك فروج ايه، فروج بي، وبعدين دي بيقول لك unfertilized egg خدناها من الفروج ايه، وبعدين الفروج بي ده خدنا زيجوت، وبعدين عملنا removing the nucleus of the unfertilized egg، وبعدين عملنا لها replacement by the nucleus of the zygote، وبعدين حصل ان الفرتلايزد ايج دي او السيل دي اتحولت لتادبول، وبعدين بيحصل له ميتامورفوزس عشان يبقى فروج. فهنا بيسأل حضرتك what is the name of this biological technique. التكنيك ده اسمه ايه؟ اسمه renucleation. طب السؤال التاني بيقول لك what is the aim of this experiment. هو انا عملت الاكسبيرمنت ليه؟ يعني ليه بنعمل رينيوكليشن، او ايه الايم بتاع الرينيوكليشن؟ بص الاجابه طبعا الرينيوكليشن ده البيولوجيكال تكنيك اللي اتعمل بيه الحركه دي، ان انا عملت removing or destroy the nucleus of unfertilized egg and replaced it by the nucleus of the zygote. طيب الايم بتاعها the experiment proves that the nucleus of early embryonic cells is capable to direct the embryonic development in a manner similar to the zygote itself. يبقى كأن النيوكليوس دي هي اللي فيها الجينيتك ماتيريال، هي اللي بتقول الديفلوبمنت بتاع السيل دي هتتحول لايه. السؤال اللي بعده what's the function of the ribs. هي الريبس بتعمل ايه؟ طبعا الريبس دي بتعمل بروتكشن لمين؟ يبقى protect the heart and lungs. يبقى الفانكشن of ribs protect heart and lungs. السؤال اللي بعده بيقول لي what would happen in each of the following. treatment of yeast fungus with the deoxyribonuclease enzyme. عملت تريتمنت لاي حاجه بالديوكسيرايبونيوكليز انزيم. العادي ان انت مذاكر ان الديوكسيرايبونيوكليز انزيم causes complete hydrolysis of DNA but not affect the protein or RNA. يبقى على طول الاجابه سهله the enzyme hydrolyzes its DNA completely. السؤال اللي بعده برضو what happened in each of the following. The tendril of P doesn't meet a support. لو التندريل ما لقاش support يجرى له ايه؟ يبقى the tendril will die and the plant produce another new tendril. يبقى الإجابة هنا the tendril wilt and die and the plant form or produce another new tendril. السؤال اللي بعد كده برضو what would happen. accumulation of lactic acid in the human muscles. حصل accumulation لللاكتيك acid في المسلز. انت دايما طبعا الاكيوميليشن اوف لاكتيك اسيد مرتبط بالمسل فاتيج على طول. يبقى على طول هنا let's to it is fatigue يعني الاجهاد بتاع المسل. due to the inability of the blood to supply the mass rapidly with the oxygen needed for respiration and energy production. يبقى عشان الشورتج اوف اكسجين اضطرت المسلز تعمل anaerobic respiration اللي هو بيعمل لي ريديوس البيروفيك اسيد اللي ناتج من الجلوكوز فبيتحول للاكتيك اسيد. فاللاكتيك اسيد ده اللي causing the muscle fatigue. السؤال اللي بعده بيقول لي what happened برضو if the two ova are fertilized by two sperms at the same time. اللي يجرى لو اتنين اوفا حصل لهم fertilization by two sperms at the same time. طبعا الاجابه بسيطه ان هيبقى عندي توينز، بس التوينز ده identical ولا fraternal؟ يعني مونوزايجوتيك ولا دايزايجوتيك؟ والله طالما تو اوفا يبقى ده اتنين، يبقى ده دايزايجوتيك، يبقى على طول اقول عليها fraternal twins are produced. يبقى هنا هيعمل لي fraternal twins اللي بنقول عليه دايزايجوتيك twins. السؤال اللي بعده برضو بيقول لي what happened in each of the following. The corpus luteum degenerates in the 4th month of the pregnancy. لو الكوربس luteum حصل له degeneration at the 4th month يجرى ايه؟ تفكر كده، هو اصلا الكوربس luteum بيحصل له degeneration امتى؟ بيحصل له degeneration at the 4th month due to the formation of placenta that form the progesterone hormone. يبقى على طول الإجابة nothing will happen. مش هيحصل حاجة، ما هو automatically لازم يحصل له degeneration at the 4th month. يبقى هنا nothing because placenta grow and secrete the progesterone hormone. طبعا اللي كان بيعمل له secretion من الكوربس luteum خلاص بيوصل الماكسيمم جروس at the 3rd month and degenerates at the 4th month. السؤال اللي بعده برضو بيقول لي what happened.
the treatment of ribonucleic acid with the deoxyribonuclease enzyme. خلي بالك ده مش deoxyribonucleic acid، لا ده ribonucleic acid. طبعا الديوكسيرايبونيوكليز انزيم not affect ايه بروتين اور ار ان ايه. طب الرايبونيوكليك اسيد ده اسمه ار ان ايه، ار رايبونيوكليك اسيد. يبقى على طول هنا هتبقى الاجابه ديوكسيرايبونيوكليز انزيم not affect ار ان ايه. السؤال اللي بعد كده بيقول لي برضو what would happen put a ribbon of spirogyra cells in unsuitable environmental conditions. جبت one ribbon of spirogyra in unsuitable condition or unfavorable conditions. هتقول لي العادي طالما دي unsuitable condition يبقى في conjugation، بس انا قلت لحضرتك a ribbon، يبقى هنا لازم تقول لي lateral conjugation takes place. يبقى هنا اقول لي lateral conjugation takes place. تقول لي طب انا اقول conjugation takes place على طول تبقى صح. انت ايه اللي يخليك تقول conjugation takes place واحنا بنقول لك a ribbon؟ خلاص يبقى زي ما السؤال كده accurate تبقى الاجابه accurate. والله لما السؤال يبقى عايم نقول اجابه عايمه بقى. السؤال اللي بعده كده بيقول لي mention one function of each of the following: calcium pump finger process. تفتكر ايه الفانكشن بتاع الكالسيوم بامب دي؟ شفناها فين؟ والفينجر بروسيس شفناها فين؟ شوف الاجابه كده. calcium pump push the calcium ions causing rupture of the synaptic vesicles to release the acetylcholine through the synaptic cleft. ده between the nerve fiber and the membrane of the muscle fiber. طب يبقى الكالسيوم بامب ده مهم قوي علشان تعمل pushing الكالسيوم ايونز للفيسكلز فتعمل discharge عشان الاسيتايل كولين يعمل pass through the cleft. طب الفينجر بروسيس ايه؟ it transfer digested food and the oxygen from the mother's blood to the embryo blood by diffusion and gets rid of the embryo's excretory wastes. also it secrete the progesterone hormone. طبعا الفينجر بروسيس ديت اللي بنقول عليها البلاسنتال فيلاي. السؤال اللي بعد كده بيقول لك draw with complete diagram only lymph node dissection. المفروض ان احنا نعرف نرسم lymph node dissection بالشكل ده، ولما نعرف نرسم الشكل ده او اي شكل انت تحس ان هو سهل يبقى عليه ليبلز، والليبلز مظبوطه. يعني لازم الاقي فيه هنا كابسول، لازم الاقي ارتري داخل شايف بلاد وداخل بيه للليمف نود، لازم الاقي فين خارج، وبعدين انا عندي 4 هنا بقول عليهم افيرنت فيسلز اللي هم دول الافيرنت فيسلز. افيرنت يعني ده مكان الدخول، هيدخل هنا الليمف وبعدين هيخرج من هنا من عنده 4 و4 ده يبقى افيرنت، وبعدين عندي كلاسترز اوف اميون سيلز موجوده هنا في عدد كبير من الفاجوسايتس والماكروفاجز عشان تعمل بيوريفيكيشن اوف ذا ليمف. يعني الليمف اللي هيدخل من هنا ده في سينسنت سيلز وفي ديد سيلز وفي ريمينز اوف باديز وفورين باديز، حاجات كتيره دخلت هنا. يبقى هنا تيجي الماكروفاجز تاخد كل الحاجات دهين وبعدين يخرج البيوريفايد ليمف، يخرج لي من نمبر 4 ده الافيرنت ليمف فيسل. السؤال اللي جاي بيقول لحضرتك adrenaline secretion prepare the body for emergency situation. ده give reason. بيقول لك الادرينالين هنا بي prepare the body for emergency situation. ليه؟ بص الإجابة because adrenaline causing الحاجات اللي جاية دي. نمبر ايه؟ increase the glucose level in blood by increasing the breaking down of the glycogen stored in the liver into glucose. الليفر مخزن لنا جلايكوجين نكسره نخليه جلوكوز فبيعلى جلوكوز level in blood. It increases the rate and the force of contraction of the heart and increase the blood pressure. ونمبر C it increases the rate of oxygen consumption to release energy. طبعا ده الاكشن بتاع الادرينالين to allow the body to facing the emergency situation or the critical situation as the fighting, fighting and the other critical situation. السؤال اللي بعده برضو بيقول لي give reason. Lysis is considered one mechanism stop the action of antigen by antibodies. الانتي بوديز بتعمل لايسس لمين؟ للانتيجين. ده مهم قوي قوي، دي واحده من الميكانيزمز اوف انتي بوديز. اللايسس ده محتاج مني
enzymes وcomplements علشان تعمل lysing the coat of the pathogen and dissolve its contents. يبقى because the binding between the antibody and the antigen activate specific protein and the enzymes called complements. complements بقى الانزيمز والبروتين دي بتعمل ايه؟ lyse the coat of antigen and dissolve their content to facilitate engulfing by phagocytes. السؤال اللي بعده برضو give reason. Neutrophils, monocytes, and macrophages increase through slash in skin. لما يحصل سلاش ليه بلاقي ان نيوتروفيل والمونوسايتس والماكروفاجز تروح جري يبقى هنا هتعمل بروتكشن او بروتكت ذا بادي طبعا against the foreign microbes. يبقى to fight and kill the foreign bodies and microbes. طبعا الميكانيزم طبعا ده الريزون الوهي، لكن الهاو بتاعها هنتكلم بقى عن الاكشن اوف هيستامين. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the menstrual cycle stop during the pregnancy. ليه المنستريال سايكل بتقف في وقت البريجننس؟ افتكر كده ان في حاجه اسمها hormonal conditions of the pregnancy. hormonal condition of the pregnancy يعني في هرمونز عاليه، يبقى due to secretion of the progesterone hormone during pregnancy from the corpus luteum and placenta which prevent the ovulation process. يبقى احنا علشان المنستريال سايكل دي ما ينفعش تستمر في وقت البريجننس، اللي بيخليها ما تستمرش في وقت البريجننسي ايه؟ ان انا عندي هرمونال كونديشنز اوف ذا بريجننسي. هرمونال كونديشنز اوف ذا بريجننسي دي جت منين؟ جت من ان انا كان عندي كوربس لوتيم بيعمل سكريشن اوف ذا بروجستيرون هرمون، بيعمل لي حاجه اسمها هرمونال كونديشنز اوف ذا بريجننس. طب الهرمونال كونديشنز ده علالي البروجستيرون ان بلاد. طب والكوربس لوتيم ده هيستمر لغايه امتى؟ الثيرد مانث يبقى الماكسيمم جروس، الفورث مانث تعمل البلاسينتا والبلاسينتا تعمل سكريشن اوف ذا بروجستيرون هرمون. علشان كده لما اجي اتكلم عن الكونتراسيبتيف بيلز او الكونتراسيبتيف تابلتس الاقي ان فيها هرمونز استروجين بروجستيرون اور ساينسيتيك. طب الساينسيتيك ده بيعمل ايه؟ ده انا بعمل انكريز بروجستيرون ان بلاد ارتفيشالي تو فورم ذا هرمونال كونديشنز اوف ذا بريجننس to prevent the secretion of FSH hormone from the pituitary gland. طالما في بروجستيرون عالي يبقى البيتيوتري جلاند عارفه ان هنا في هرمونال كونديشنز اوف ذا بريجننسي، يبقى ما ينفعش تطلع لي FSH هرمون فما يحصليش اوفيوليشن اثناء البريجننس. السؤال اللي بعد كده بيقول لي برضو give reason for lymphocytes is very specific. افتكر كده الليمفوسايتس دي سبيسيفيك، ده احنا بنتكلم عن الاميونيتي دي بنقول عليها سبيسيفيك اميونيتي. ليه بقى؟ each B lymphocytes can respond to a single specific antigen. طبعا السؤال هيبقى اسهل شويه لما نقول له B lymphocytes is very specific، يبقى علشان كل B lymphocytes can respond to a single specific antigen. السؤال اللي بعده برضه بيقول لي give reason. The secretion of inflammation generating substance in the site of injury. هي الانفلاميشن جنريتنج سبستانس اللي قلنا الموست فيمس از هيستامين. طب الهيستامين ده بيعمل ايه؟ ليه بيبقى فيه هيستامين؟ ركز بقى كده شويه. الهيستامين ده هيشتغل على الارتريولز اند بلاد كابيلاريز. بيعمل ايه؟ بيعمل increase permeability of the arterioles and capillary to allow the blood flow to leak from the blood circulation, leading to swelling of the tissue in the site of the injury, and it's also allow the passage of the chemicals that kill and dissolve the bacteria, also enable the white blood cells as a neutrophil monocytes macrophages to fight and kill the foreign bodies and the microbes. الحقيقة الإجابة هي كتيرة بس ضرورية. يعني إيه كتيرة بس ضرورية؟ يعني أنا بشتغل على الماست سيلز هتطلع لي الهيستامين. الماست سيلز والبيزوفيل طبعا هتطلع لي الهيستامين. الهيستامين ده بيعمل لي دايليشن اوف بلاد كابيلاريز اند ارتريولز. يعني انا لو عندي بالونه وفيها ثقب صغير، طب انا لما انفخ البالونه دي الثقب ده هيزيد ولا هيقل؟ هيزيد. كل ما هنفخ هيزيد. اهو انا هاجي في البلاد كابيلاريز دي اللي اصلا هي كان فيها بورز فور اكسشينج ماتيريالز بتوين ذا بلاد اند ذا بادي تيشو، وعايز اعمل لها دايليشن اوسعها.
طب مين اللي بيعمل كده؟ ده الهيستامين ذات سكريتد فروم ذا ماست سيلز اند بيزوفيل. طب الهيستامين ده عمل ليه دايليشن. طب ولما يعمل دايليشن ايه اللي بيجرى؟ اللي بيجرى ان البورز دي انكريز. يبقى the cells or the white blood cells and the other chemicals that located inside the blood move or leak from the blood vessels to the site of infection or to the site of slash. يبقى حصل جرح، ابص الاقي حصل له سولين. طب ورم كده ليه؟ عشان الليكويد اللي اتحركت من البلاد والكيميكالز اللي راحت. طب ليه عندي جت منين البيزوفيل والنيوتروفيل؟ عشان في كيموكاينز بتعمل اتراكشن لكل دول للمكان اللي فيه الانفكشن، وبالتالي هنا ده الانفلاماتوري ريسبونس اللي احنا عارفين ان ده سكند لاين اوف ديفense. افتكر ان السكند لاين اوف ديفense ده كان ايه؟ ده كان حاجات كتيره. كان الانفلاماتوري ريسبونس ده 1، والناتشورال كيلر نمبر 2، وكان الانترفيرون نمبر 3، وكان الماكروفاجوس نمبر 4، وكان عندي الكومبلمنتس دي نمبر 5. كل دول سكند لاين اوف ديفense. السؤال اللي بعد كده برضو بيقول لي give reason the presence of girdles in the appendicular skeleton of the animals. الجيردلز بتعمل ايه؟ ده سؤال موجود في كتاب المدرسه بقاله يجي 70 سنه. يقول لي to facilitate the movement and using the ribs by the action of the joint. يبقى باختصار الجيردلز ديت مهمه قوي عشان اقدر احرك اللمبس الابر او الفور لمبس والهند لمبس by the presence of the joints. السؤال اللي بعد كده بيقول لي وات هابن. احنا بنحاول نغطي باكبر قدر ممكن من الاسئله عشان نبقى غطينا جزء كبير من المنهج. هنا بيقول لي decrease secretion of the prolactin hormone. البرولاكتين هرمون ده بيطلع ليه؟ افتكر ده برولاكتين يعني ده بيعمل لاكتيشن، يعني ده بتاع الميلك. يبقى نيجي نشوفه بقى نقول له البرولاكتين ده the secretion of milk from the mammary gland is decreased. لو حصل decrease طبعا البرولاكتين يبقى هيقل السكريشن بتاع المامري جلاندز. كمان secretion of progesterone hormone from the corpus luteum decrease. والنقطة الأولى طبعا هي الإجابة المنتهية. السؤال اللي بعد كده بيقول له what happened hyper secretion of the calcitonin hormone. ايه اللي يجرى لو حصل هايبر سكريشن للكالسيتونين هرمون؟ افتكر ان الكالسيتونين هرمون ده انتاجونايز ذا اكشن اوف مين؟ اوف باراثورمون. طب والاكشن اوف باراثورمون ده بيعمل ايه للكالسيوم ليفل؟ بيعلي الكالسيوم ليفل. طب يبقى الهايبر سكريشن بتاع الكالسيتونين كانه هايبو سكريشن اوف ذا باراثورمون. يبقى على طول يعمل لي ديكريز كالسيوم ليفل ان بلاد، لان هو العادي ان الكالسيتونين ده بيقلل لي الكالسيوم ليفل لان انتاجونايز الاكشن اوف باراثورمون. increase the excitability of the nervous system. طبعا ما فيش كالسيوم ايونز عشان تعمل الترانسميشن اوف the nerve impulses through synapse. وبعدين يحصل painful and muscle spasm. طبعا muscle spasm عشان المصل في جزء راح لها كالسيوم ايونز وابتدت تعمل discharge للفيسكلز، وفي جزء ما فيش كالسيوم كافي ما راحش، وبالتالي ده اللي بيعمل السبازم. السؤال اللي بعد كده برضو بيقول لي what happened when. السؤال بيقول لي the first meiotic division doesn't occur in the maturation stage during oogenesis. لو ما حصلش الفيرست مايوتيك ديفيجن ايه اللي يجرى؟ ده بيتكلم في الاوجنس. طب الماتيوريشن الفيرست مايوتيك ديفيجن ده بيحصل ده اول حاجه في مين؟ اول حاجه في الماتيوريشن. يبقى احنا عدينا المالتيبليكيشن وعدينا الجروس وبنتكلم في اول نقطه فين؟ في الفيرست مايوتيك ديفيجن. الاجابه بتاعتي the primary oocyte اللي هي 2N can't divide into secondary oocyte and the first polar body and the oogenesis stop. يبقى افتكروا حضراتكم ان كان الفكره في الاوجنس ان كان لما اجي ابدا اتكلم عن المالتيبليكيشن ببدا ببرايمري جيرم سيلز تعمل ديفيجن ميني تايمز باي ميتوزس ديفيجن. يبقى دي هتعمل ديفيجن كتير وده بيحصل في الاوجنس في الامبريونيك ستيجز. طب وبعد كده الستيب الثانيه اللي تكبر من البرايمري اوسايت دي هقول عليها اوجونيا. طب يبقى الاوجونيا دي زي البرايمري اوسايت بس كبرت، يعني هي 2N برضه. طب الاوجونيا اللي حصل لها جروس ده حصل لها جروس ليه؟ for the multiplication or the duplication of the genetic materials and the other organelles inside the cell. اي سيل هتعمل ديفيجن تضاعف لي كل حاجه علشان تبقى جاهزه للديفيجن، وبعدين نبدا بقى الديفيجن ده اللي هو الماتوريشن. في الميوزس 1 البرايمري اوسايت دي لازم تتحول لايه؟ ل1 سكندري اوسايت وبولار بادي. طب وال1 سكندري اوسايت وبولار بادي ده لو ما حصلش الميوزس 1
يبقى هنا الميوتيك ديفيجن ده لو ما حصلش يبقى البرايمري اوسايت دي مش هتتحول لسكندري اوسايت، مش هيحصل ريديوس ذا نمبر اوف كروموسومز تو ذا هاف نمبر، مش هتتكون سكندري اوسايت ومش هيتكون بولار بادي. اوكي طيب، يبقى ده السؤال الوات هابن. السؤال اللي بعده برضو بيقول لي what's meant by each of the following: breeding cycle, the false fruits. افتكر كده البريدنج سايكل دي ايه؟ It is the period of the life of placental mammals where the ovary become regularly active in the adult female. يعني كل قد ايه الاوفري يبقى اكتف، يعني يطلع لي اوفم كل قد ايه، ده اللي احنا بنقول عليه بريدنج سايكل. وافتكر ان البريدنج سايكل دي كانت each year في الليون والتايجر، وكانت twice a year in cats and dogs، ومانثلي في الرابتس والرات، و each 28 days in the human beings. طب مين الفالس فروت دي؟ دي فروت فالسو. فالسو يعني ايه؟ يعني any structure of the flower sharing the ovary to form fruit. يبقى the false fruit is a fruit which receptacle or any part of the flower sharing the ovary to store food at the apple where the receptacle may share in the formation of fruit. يبقى هنا اللي بيخزن الفود مش الاوفري تيشو زي الاورنج مثلا، لا ده الريسبتكل. علشان كده الedible part of the apple is the receptacle that store the food. السؤال اللي بعد كده بيقول لي correct the underlined words. الحقيقه برضو اسئله correct دي بيديني كلمه فيها حاجه غلط وبيقول لك ايه صلح لي الكلمه الغلط ديت، وده بيبقى سؤال سهل. السؤال هنا بيقول لك when the muscle contract the protein filaments are slide by ionic bond. طيب تفتكر لما المصل تيجي تعمل contraction البروتين فيلامنتس هنا سلايد، يعني الاكتين موف تورد ايتش اذر اند تورد ذا مايوسين باي ايونيك بوند. هو بيقول لك الايونيك بوند ده غلط، يبقى على طول ترانسفيرس لينكس هي اللي in the form of hooks that formed due to at the presence of the calcium ions and the ATP علشان تعمل ال pulling of actin filaments toward each other and toward the myosin. السؤال اللي برضه correct the underlined words. The transverse process are present in the scapula. هو تفتكر الترانسفيرس بروسيس دي موجوده في السكابيولا؟ لا طبعا مش موجوده في السكابيولا. امال موجوده فين؟ موجوده في الفرتبرا. طبعا لما بنرسم فيرتبرا بنعمل at two lateral sides the presence of two transverse process. السؤال اللي بعد كده بيقول لك the unit structure of the muscular system is the nerve fiber. هو اليونت ستراكشر بتاع المسكولار سيستم از نيرف فايبر. تقول لي لا هي نيرف فايبر ما تنفعش نيرف، اخليها ماسل فايبر. طب وهي الماسل فايبر هي اليونت بتاعت السيستم؟ لا مش اليونت بتاع السيستم، يبقى على طول اقول عليها ده ماسل. يبقى السيستم دايما consists of organs، يبقى على طول هنا هشيلها وتبقى ماسل، وما تنفعش تقول لي ماسل فايبر طبعا. السؤال اللي بعد كده بيقول لي correct the underlined words. ده اخر سؤال بيقول لي the sweet containing the enzymes help for killing the microbes. طبعا الاجابه the saliva مش sweet. اصدقائي واعزائي طلبه وطالبات الثانويه العامه، ده كان اخر الوقت بتاع الحلقه بتاعتنا، وراجعنا عدد كبير جدا من الاسئله. ارجو انكم تكونوا استفدتوا، وان شاء الله نتقابل الثلاث الجاي. شكرا لحضراتكم والى اللقاء.